اعمل شو ما بدك، بس أنا ما راح أترك بنتي أبدا. راح أوقع أي ورقة بدك إياني أوقعها، راح أضل وين ما بدك، كل الشروط اللي بدك إياها راح أوافق عليها، ما راح أشكي أبدا بابا. أنت ما بدك تشتغل حتى. في ناس روبية وحدة ما معهم، أنت قاعد بتطير بالمصاري. أنت لما بتصحى من النوم ممكن تتذكر اللي حلمته، مش هيك؟ كان لازم أنتبه لكل هاي الأمور، أنا طلبت منها تروح على سبب تافه. تركت البيت، قاتلت العالم، كمان خطرت بحياتي، بس شو ما عملت ما بكفيكي.